شوفوا جماعه، ما شاء الله، انا عاونتني، راها تحط. انا نبغي لاتاي في الطابله، سمحوا لي. انا راني فرحانه. كنت هدم فرح عاونتني مسكينه، ربي يفرحها، يعطيها الخير. دارت لي، درنا كيفاش درنا الخلطه، الله يبارك. حوت ما صح فرح، جمعي ونحكوا، جمعي please. دمها حامي فرح كما انا، ما شاء الله عليها. هنا تحط. المهم خليني نحكي لكم كيفاش درت له، نعطيكم افكار دقيقة تاليه. البصله والطوماطيش وكاع درت لهم غير الفلفل الكحل، غير الفلفل الكحل والملح وشوية زيت شباب. هذا ما كان. جيبي ال pinceau هنا، جيبي ال pinceau، هذاك ال pinceau اللي يقلع. معليش، غير dépanner هاك. كرهنا المواعين، الماشينه تضرب وكرهناهم. المهم درت لهم غير زيت شباب، واحد الزيت تاع الطياب شباب، والفلفل الكحل والملح، هذا ما كان خاوتي. الطوماطيش درت لها ردونديلات، البصله، الحوت saumon، هذا الحوت شباب الله يبارك. دقيقة ديالي، فرشنا الكاغط. كنت باغي ندير plat صغير، عاودت plat كبير. وديري بهذاك فرح. شوف فرح. البنات، الله يحفظ بنياتي وبنيات المسلمين، هما يبغوا البروكلي الخضر، درت لهم بروكلي الخضر، غير خضر، قليته لهم غير بالزيت زيتون والملح والزيت تاع الطياب والملح وفلفل الكحل شوية برك. وانا جا في خاطري بالبيض، درتها بالبيض الابيض. ها ما شاء الله مرزقت، ربي يحفظ لي وليداتي وليداتكم وليدات المسلمين. ها هي هنا دايرة واحد ال produit لوجهها. وانا جات في خاطري افوكادو، مليح بزاف صحي، ودرت كاس تاي مشحر نشربه وما نعطيهم ال jus. شهيتكم في الجنه، الله يبارك. فيه دقيقة تاليه، حشر صحي. فلفله، هذه الفلفله الصفراء، ها هي الفلفله الصفراء، الله يبارك. هيا وشهيتكم في الجنه. بديت عطيتكم فكره، كتكونوا مقلقين ديروا عشاء في اخر ثواني. نموت عليكم بزاف وتعشوا معنا.